أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم وقاتلوهم حتى لا تكون وقاتلوهم حتى لا تكون وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين عدوان إلا على الظالمين عدوان إلا على الظالمين الشهر الحرام الشهر الحرام بالشهر الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم حرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم حرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل
معتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين تهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين تهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين